خواتي خواتاتي، السلام عليكم، صباح الخير، نور عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. راني قابلتكم مع الحلويات، القريوش والمقروط والغريبيات. نهاركم مبروك سعيد وبنين ان شاء الله، على زي السكر والعسل يا رب العالمين. مبروك عواشركم خياتي خواتاتي. راني في ال marché هذا خياتي ولا هذا. Merci mon frère. كاين القريوش. Bon appétit, hein. صحة فطور نوال. كاين عنده البقلاوه ما شاء الله. هكذا خياتي ان شاء الله كلشي حلو ان شاء الله، ما شاء الله. هم يطيبوا زنابيه، هم يطيبوا في هكذا خياتي. Voilà، كل خير كاين ما شاء الله في رمضان. هكذا خياتي، شوف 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 الخير. Voilà، ما شاء الله، tout beau والله. ما شاء الله خير كاين ما شاء الله. النعناع قرص همتوكا خير. بصح عينك، صح عينك. لا ما شاء الله القبائل الناخ. الله يكثر منكم ان شاء الله. الله يكثر من ما شاء الله، يعني القبائل الله الله. صح الخبز شباب. C'est toi qui as la monnaie. اه c'est moi qui la monnaie. شحال ما شاء الله خبز تاعو شباب. باش كيفاش خياتي. J'ai acheté un peu des endives et les voilà خياتي. البارح. Les endives هكذا. خيار خيار صغير هذاك بعدك. Les petits الدلاع، ها الخير ربي الدلاع، كل خير كاين هنا في مرسى النوة. يمشي يمشى وين هذا؟ هذا هو voilà خياتي خواتاتي، هكذا خياتي خواتاتي كملنا، راني داخله للدار بصحة جيدة ان شاء الله. عندكم معايا ال marché تاع مارساي في نواي. Y a tout، y a tout là-bas، يلا y a tout. ريحه رمضان غير تشميه parce que كاين ريحه المزهر على زنابيه. Voilà، وهذاك المقروط والدنيا وقلب اللوز و بقلاوه. هكذا خياتي، حقكم في الجنة بصحتكم وعافيه ان شاء الله. رمضانكم زين يا رب العالمين. هكذا والله يشفينا ويشفي مرضانا مسلمين كافة، ويرحم امواتنا مسلمين كافة، الجميع لا يرحمهم كاملين. وهذا ما نقولوا، هذا اللي ماتوا بهذا الوباء، اللي ماتوا يعني normal كما حقهم، يعني ساعتهم لحقت كيف كيف على كل حال، وباء ولا هما الوباء هم مجاهد. هذا ما كان ساكن، يا رب يسكنهم كاع في فسيح جناحهم رب العالمين في الجنة الفردوس ان شاء الله يا رب العالمين. هكذا خياتي، نخليكم على راية الله وحده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خفيفة في اللسان، ثقيلة في الميزان، قريبة للرحمن. سلام.